حتى لو عرفت مين قتل أبوك، شو رح يصير يعني؟ رح ترتاح؟ روح وبترتاح. عم تتهمني بالخيانة؟ أنت ما تحكي ولا كلمة.